سيدي تقبلها؟ يروح للسوق اوصيه على شبس وعصير يجي يسوي لها. لا طبعا ما اقبلها. اسكت. ما استاذ. ايش وصيتيه؟ على شبس وعصير، كل ما اقول له يجي يدور ايد قدام ويسوي لها، يقول لي نسيت. يعني قيمة الشيبس والعصير شنو؟ سيدي هو ما له قيمة. يعني طفلة، بنية طفلة تريد شيبس وعصير. سيدي هو ما له قيمة، بس يعني الاسواق بعيدة عليه، عاد عجز تمشي. اه لا لا. سيدي كلاب وطين وظلمه. هلا وسربس. لك لو اسد يطلع لي اجيب لها. اسكتنا الطك بالقلم. اخ استاذ اسف. تخاف من الكلاب؟ إي. هاو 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 هاو، خاف من الكلاب. احكي لي بعد شدك وياه. سيدي تقبلها؟ يقول لي ولدك اني وماما وبابا بعمرها ما حد ماد ايده علي ولا احد طاخني. ابد ما اقبلها. لهنا. قوم. لا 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 استاذ. مو انا. قاعد انا قاضي. اسف. شلون اقول لك ولدك؟ لك شلون اقول ولدك؟ سيدي القاضي حاله عصبية يعني بعد، يعني انا ما تحملت، نرفزتني كلش، عصبتني، قلت لك. خلي احكي وياك حكاية عين ابو لك. عفوا سيدي تفضل. تدري لو عندي هاي المرة شو اسوي لها؟ اخليها بوفي. بالله بحلقك. اي والله سيادة القاضي. ليش سيدي ليش يعني؟